ايش صار ابني، ايش صار؟ ماما سوي على الدكتور اسناني يا بوجع. ما بصير شيء، بس تكبر بيروح. ماما ماما. عبدق عبدق. الو مرحبا دكتور، معي دكتور رشيد حبيب. تمام. دكتور، فيك تجي؟ ابني اسنانه كثير عم بيوجع من الصبح، انا عم دايما عم بيقول اسناني اسناني، فيك تجي؟ مرحبا. مين انت؟ انا الدكتور رشيد، تواصلتوا معي قبل شوي. ايه نحن صار. ايش صاير معكم؟ تفضل. ابني اسنانه عم بيوجعه. ايش صاير مع ولدك؟ دكتور مو هيك اسناني، اسناني دكتور. بلكي من ايدك عم يشتغل على اسنانك؟ لا اسناني. مين اسنانه بيوجعها؟ أنا أنا. قلت لي ايدي. شو مثل الكلب عم تعض؟ عم تضل ايدي يا زلمه، ايش هالولد؟ دوام عندي، انا بعرف شلون بقلع لك اياه. شغالة. هدول بلزموا كمان. هذا المشرط عجب شغال. هذا كمان المفتاح. هاي البخاخة شو فيها؟ فيها شغالة. هاي كمان نشوف نعلق له لمبة كمان فوق راسه. هاتي كمان مفك صغير، هذا كمان مفك صغير بلزم. في زيت ضربات عنده. هاي كمان بتلزمنا. طالع الكابل الكهرباء، نفحص فيها كهرباء كمان. اسنانه عجب فيه كهرباء بواجي. عنده المي كمان، بنحط له اذا ناقص عنده المي. والله فيوزات كتير على كل حال عندنا. عجب ناقصه حبسه لاسنانه كمان، ركب له حبسه. شنقل، بده شنقل كمان ركب له، مشكلة. هاي عندنا ثلاث اربع فيوزات صغار كمان ركب له، كله بلزموني. كل حال هدول هلا بنبلش نرفع اسنانه. اسنانك فيهم كهرباء عجب ولا ما فيهم دكتور كهرباء؟ انت عم تصلح سيارة ولا الدكتور انت؟ انا دكتور سيارات، دكتور بني ادمين. انا دكتور سيارة؟ حيوانات. لا انت بني ادم، بس بدي افحص اسنانك اجباري. كيف هدولي؟ طالع البنسة تحت معك. لا دكتور. والله انا اشوف. طب وين؟ دكتور تعال. على اساس انا دكتور اسنان، بس انا مصلح سيارات.